انا دلوقتي لازم أنا اعرف كل حاجه. غادي يدير la caméra ولا. بس انا كده اعرف كل حاجه يا حبيبتي. ايه يا حبيبي. والله ما تيفكروا، هذاك شوية ديال التفكير باش يفكروا انهم يديروا شي حاجة مزيانه، شوية مزيانه وكذا، ويفكروا شي شويه. لا، هما تيقولوا هذاك الوقت اللي غادي نضيعوا، ديك 5 دقائق، 10 دقائق في التفكير، نصاوبوا بها اربعة خمسة الفيديوهات. السرعه، دابا هادو راه في عصر السرعه، خصك تزرب، اما عاد تفكر وكذا وتخرج فيديو في ساعة المكانه، لا، خصنا نخرجوا فيديو كل 5 دقائق. donc داك الوقت ديال التفكير باش يديروا شي حاجة اللي شوية بالمنطق، لا، ما كيفكروش في 5 دقائق، حيت هذاك الوقت يصاوبوا فيه فيديو كامل monté ناضي. صحتك من النوم ولا ايه؟ اه، في ايه؟ مفيش، انا رايح الشغل بس كنت بلبس. المشكلة ما خصهاش دير هكا. هادشي الا دارت هكا غادي تشوف واحد التليفون قدو قد السخط، واحد التليفون قدو قد السخط، وبالكاميرا قداميه ماشي حتى اللورانيه، وباين هكا. ما خصهاش تهز راسها للفوق باش يعرف الحقيقة ديالها. ده رايح الشغل دلوقتي يا جبريل؟ اه، رايح الشغل دلوقتي حالا. دلوقتي حالا ايه؟ ما اتصلوا بيا عايزيني ضروري، وانت عارف ان هم معتمدين عليا، مع اني كنت المفروض اروح بعد العصر، بس المفروض كده اقعد يومين. هاتي الجاكيت ده حبيبتي. تقعد يومين؟ اه، بات يومين في الشغل. يومين بس؟ يومين او 3 بالكتير قوي. ليه، عايزه حاجة ولا ايه؟ لا يا حبيبي، مش عايزاك تبات يعني اصلا بره. مش عايز انا بات بره؟ ما انت عارفه ان انا ببات بره على طول، كل اسبوع انا بقعد هنا غير يومين بس. طب يا حبيبي. عايزه حاجه؟ لا، انت محتاج حاجه؟ لا، انا مش محتاج اي حاجه، وكده كده الفلوس سايبها لك بره، وامي كانت جاية لي بس انا قلت لها ايه، انا اللي هروح لها، يعني هاجي من على الشغل اصلا، لو بت يومين ولا حاجة هروح ابات يوم عند امي، هبقى اكلمك تيجي لي هناك. طب خلاص. ماشي؟ ماشي يا حبيبي. عايزه اي حاجه؟ لا، عايزه انت خلي بالك من نفسك. ماشي حبيبتي، مع السلامه. خلي بالك، سير. السيد مازال ما خرج من البيت، مازال حداها حداها. الو، ايه يا يوسف؟ الحمد لله يا حبيبي، انت عامل ايه؟ مازال حداها، مازال ما كملاش ثانية وحده، ما ثانيه، نص ثانيه، جبدات التليفون تتعيط له. تعالى، هو لسه نازل. لا، زمانه راكب الاسانسير، كده كده رايح يبات يومين في الشغل. السرعه. تعالى يلا. السرعه. 5 دقايق تبقى عندي. 5 دقائق. bye يا حبيبي. انا دلوقتي لازم أنا اعرف كل حاجه. دابا باش كيقتلوني ولاد الحرام، كيعصبوني، ما تيخليوناش نكملوا القصه. يلا، تيديروا لك partie وسير قلب على ال partie الثانيه. هذا هو التشويق بالرجوله، عندهم ما يقولوا، عندهم ما يقولوا. حنا نبقاو نتفرجوا غير في الاجزاء الاولى اخويا، والله ما تقلبونا بلا، بقاو سارحيننا تابعينكم. تهضر appel vidéo مع العاشق ديالها en face معاه، وانا وهي التلفازه موراها، جات الاخرى سكرينات وتتهضر معاه appel vidéo. دابا ماشي كتصيفط له message، لا، كتهضر مع صاحبنا appel vidéo وراجلها en face معاه، en face معاها، والمراة فوقها والمراة موراها. استني، انت بتعملي ايه عندي؟ وشوف التليفون كيهبطاتو، شوف التليفون زعما شوف الله، هو وشوف هنايا. لا، ولكن الدراما داكشي كيف ما مكتوب خصو يتقال، ما خصكش تشوف. تيقول لك لا يا ست هانم، ده انا كنت جاية بس انضف الاوضه. لا لا، ده نور، روح انت، روح انت. حاضر يا استاذ حسام. استاذ حسام. بقول لك يا حسام يا حبيبي، انا هقوم اجيب حاجة من المطبخ، عايز حاجة اجيبها لك؟ لا يا حبيبتي، تسلم. تمام. طب بقول لك ايه، انت عارفه ان انا هنا ست البيت ولا لا؟ اه طبعا يا ست هانم. وعارفه ست ان البيت. حسام بيسمع كلامي ولا لا؟ ايوه طبعا. طيب يبقى تتعبني بقى. هو انت مش عندك خمس عيال وبتجري عليهم وابوهم قاعد مريض في البيت؟ ما قديتش نصبر انا بحال هاد الدراما والحكره كيبكيوني. بحال دابا مثلا كيبقات فيا مسكينه هاد المراة هادي اللي استغلت الظروف ديالها واستغلت راجلها مسكين. قصة زوينه، سيناريو مكتوب زوين للمخرج الكبير اللي دار شحال من فيلم اخان. وقيل انا بان لي كاملين عندهم نفس المخرج ولا نفس هذاك اللي صورهم ولا اللي طيح عليهم هاد الفكرة هادي، طيحها عليهم كاملين في ضربه واحده. كاملين نفس داكشي اللي كيعصبك داك الفيلم الاول هو نفسه اللي كيعصبك هذا الفيلم الثاني، وهو نفسه هذاك اللي موراه، نفس كلشي، نفس الحوار، نفس. فتح. هادشي كامل دار قدام ختنا، وختنا ما دايه ما جايبه. حط سم في العصير. في حاجة يا حبيبي؟ لا لا يا حبيبتي، مفيش حاجه. شوف العصير بتاعك. طيب. ماشي يا حبيبتي اشربه. مش عاجبك اجيب لك عصير تاني؟ لا لا. هو كيقولها قد ماشي غير هي سمعتها، الجيران سمعوها، ولكن هي ما خصهاش تهضر، خصها دير راسها ما سمعات، حيت الا مشات دارت راسها سمعات غادي تحرق لنا الفيلم والتمثيل كامل مشى zéro. وهذه هي قوة الممثل الانستغرامي، هذه هي اللي كتلقى ممثل انستغرامي فاهم في ال domaine. اما تجيب له شي واحد مبتدئ يقول له لا ما حطيت لك السم. ولكن هاد الممثلين هادو الانستغراميين عندهم واحد الذكاء، هو انها ما خصهاش تسمع راجلها كيقرا الورقة، وتا كيسالي الورقة وكتقول له قلت حاجة حبيبي، هو خصو يقول لها لا لا ما فيش حاجة حبيبتي، ويكملوا. وحنا الدور ديالنا الاساسي هو خصنا نمشيو مع هذا العبط هذا ونديروا راسنا حتى حنا ما سمعناش وما فاهمينش وغاديين ومتشوقين للنهاية كي غادي تكون. خد شوية كمان. لا لا، زي ما انت، اهو اهو. بس العصير ده طعمه حاسس ان هو مر كده شوية. لا لا لا، فيه غير السم. لا، انا اللي دايخ شويه، مش عارف مال. اي اي اي، جغمه دغيا جابته. يا نور، انا خلصت منه، تعالي لي بسرعه. bye، يلا استنى. شي 60 داهيه. ايه، عملت ايه؟ معلش حقك عليا، اتاخرت. سايبني في النسيبه دي لوحدي. خلاص، عملت ايه؟ خلاص اتدفت معايا في داهيه. على الاخر؟ على الاخر. شرب العصير كله؟ كله، يلا عشان نوديها الورق. اتاكدت من الكلام ده؟ يلا بقى. الورق كله؟ يلا، كله مضيها كله. الورق. كل حاجة معاك؟ طيب يلا. يلا بينا. يا نهار اسود، ده انت وديتيه في داهية خالص. هو كده ما تخلص؟ انت عملت فيه ايه؟ هنعمل ايه دلوقتي؟ مش عارف. لازم ندخله جوه بقى، نشوف نبصمه جوه، هنعمل ايه؟ طب يلا. يلا معايا بقى. يلا. يلا، هو ينوض راسو، هو ينوض راسو، غير جلس. هذا راه ميت، هذا راه ميت الاخوان. يلا وديه بسرعة عشان طب يلا بقى، يلا، مش عارف مش فينا. يلا، هذا راه ميت وكاين سبحان الله. أنا خايفة. لا لا، ما الميتين تخافيش، عندهم تخاف خالص، ماشي؟ حتى الميتين عندهم ناضيين. الجزء الثاني دابا في سم في العصير، كاين الجزء الثاني. الا بغيتي تفهم غادي تعصب. اللهم خلينا نتفرجوا الاخوان بخير، فيلم ينسيك فيلم. الحمد لله كده طلعت الفلوس. يا ابني ربنا يبارك لك يا ابني، ممكن تسحب لي الفلوس؟ اسحب لك الفلوس؟ ما تعرفش تسحب يعني؟ ما بعرفش اتعامل معاها يا ابني. ماشي، ال password كام؟ 55 يا ابني. هتسحب منها كام ان شاء الله؟ هي فيها 500 يا ابني، اسحبهم. من ربنا عينيا. يبارك حاضر. لك. لا يوجد رصيد كافي. خونا ما دخلش على carte guichet، راه تنقول لك راه ما كاينش شي شوية، غير واحد شوية ديال التفكير ولا لا والو، داكشي كيف ما جا هو هذاك. ما دخلش كاع ال carte guichet ال guichet ما دخلهاش. بقول لك إيه يا استاذ؟ قوم يا الفيزا ديت ما فيهاش فلوس اصلا. ازاي يا ابني فيها 500 جنيه؟ ده انا واخدها من اخويا عشان اجيب بيها العلاج بتاع بنتي. علاج لبنتك؟ اه يا ابني. طب بقول لك ايه، الفيزا ديت لو ما فيهاش فلوس انت تعرف تجيب لها العلاج اصلا؟ لا، ما هي الفلوس اللي فيها هي اللي هجيب بيها العلاج. طب ثانية واحدة اجرب لك تاني برضه. ماشي يا ابني، ربنا يبارك لك. بس ازاي البتاع ما فيهاش رصيد؟ طب انا اعمل ايه؟ هو عايز يجيب برضك علاج لبنته. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة. طب بقول لك إيه يا حاج؟ قوم يا سحبت ابني. لك دلوقتي هم ال 500 جنيه، هتلاقي العلاج. كتر خيرك يا ابني. انت جربت تاني؟ ربنا يخليك، بس دلوقتي اخر 500 جنيه اصلا في الفيزا. ماشي يا ابني، كتر خيرك. ربنا متشكر يطمنك يا عليها ابني. ان شاء الله. الله يخليك يا ابني. مع يلا يا السلامة. بنتي. الحمد لله كده طلعت الفلوس. انا بديت كنتاثر الصراحة شويه، انا شوية بقى. علاش؟ حيت ال message وصلني، وصل ال message ان هو اعطى الفلوس ديالو من ماله الخاص من بعد ما دخل نص ديال carte guichet وعرف باللي الرصيد ديال خونا 0 درهم، واضطر انه يعطيها له من جيبو باش يمشي يداوي البنت ديالو. هادشي هذا راه message، هذا راه message اللي كيبكي وحنايا مع الاسف تنضحكوا. شكرا خويا، وشكرا الطاقم التقني، وشكرا كاع من ساهم في هذا المشروع وفي هذا ال message هذا اللي وصلتوه لينا. يا شاري، فين فلوس الطلبات؟ يا نهار ابيض، كل دي فلوس؟ فلوس؟ فلوس ايه؟ لا، كنت عايزه اقول لحضرتك فاضل يومين عن نهاية الشهر وكنت عاوزه الفلوس بتاع الزباله. معلش، مش عامله حسابي، لما جوزي يجي من الشغل هبقى اخد منه الشهرية بتاعت الزباله. ماشي ماشي يا ست هاني، عن اذن حضرتك. ايه، عملت ايه؟ حطيت لها كل الفلوس وكلت الطعم. ما عيدلكيش اي فلوس وقعت في الشنطة ولا حاجة؟ ولا اي حاجه. يبقى هي، تعالي وراها. يلا بينا. ياه كل دي فلوس وانا ما حلتيش وعمالين يلعبوا بالفلوس. لا يكب علينا من عينهم مع اخواتي. لا استني يا حاج. ليه كده؟ الفلوس دي كانت اختبار ليكي عشان نعرف انت اللي سرقتي تليفون شيري ولا لا. تسلمي يا دادا نور، متشكره. طب بقول لك ايه، جبت الخضار؟ هجيبه. فين يا ماما نور الخضار؟ حاضر حاضر هجيبه. طب هتجيبي ايه تاني معاه؟ انا هشيل الزبالة انت فاكره انا قلت لك هاتي ايه من تحت؟ طماطم وبطاطس وحاجات كده. والفلفل. طب ما تتاخريش. طيب اتفضلي. انت اللي سرقتي التليفون. الحقيني يا شيماء. ايه يا شيري؟ التليفون بتاعي مش لاقياه. تليفون ايه اللي حصل له؟ والله يا شيماء كنت حاطاه في المطبخ ومش لاقياه، معرفش راح فين، بس انا دورت عليه وبتصل عليه بيديني مشغول. يا شيري فين فلوس الطلبات؟ شوف هذا فيه الجزء الثاني، خصنا نقلبوها ثاني على. المهم باينة باللي حصلوها، هي اللي شفرات التليفون. الصراحة انا ما كنتش متوقعها في الاول، في بداية الفيلم ما كنتش متوقع باللي هي تسرق التليفون صراحة. حرامي. اي نفس الممثل نفس المخرج. بنتي ما تقلقيش، روح انت ورا الحرامي وانا هفضل واقف هنا مخلي بالي منها. طب ازاي هسيب بنتي؟ ما تقلقيش خالص، انا واقف اخلي بالي منها. تمام. غير سيري سيري، راه الحرامي راه باقي في الدورة، غير سيري غير سيري اختي، قلبي على الحرامي. شافتهم. هاتي البت. ايه ده؟ انت مين؟ دي بنتي على فكرة. انت اتجننتي. انا ام الطفلة دي. لا يا حبيبتي انت كدابه، ام الطفلة اتسرقت وانا كنت واخد بالي من البنت لحد ما تيجي. ما هي دي ابقى انا خالتها، دي تبقى اختي انا. وبعدين انت خطفت البت ليه يا حرامي يا نصاب؟ انا ما خطفتش حاجة، ده انا كنت بساعدها بس لحد ما ترجع حاجتها. لا انا هساعدها، انا خالتها مالكش دعوه بيها. طب سيبيها عشان ما بقول لك سيب البت اللي هصوت والم عليك الناس. خلاص سيب البت يا حرامي يا نصاب. عينيا عينيا. اوعي كده. اكشن. بيسلميني على اختك يا اختي. الاكشن داو البنت تفو. هي ضاخت ولكن ما سخفات على الحيط هكا، سخفات واقفة. اول مرة نشوف شي وحده كتسخف واقفة. ها هي الام جات، ويلي ويلي تبعت الحرامي وما شتات والو وضيعت بنتها. راح فين الحرامي ده؟ يا نهار ابيض، هعمل ايه دلوقتي؟ انا لازم ارجع لبنتي، اتاخرت عليها. سيري اختي سيري دغيا، بنتك. بقول لك ايه يا استاذه يا استاذه، بقول لك ايه، ما شفتيش بنوته كده في بيبي كار كانت واقفة هنا؟ بنوته؟ بنوته صغننه بيبي. كان في واحد مسك عكاز كان خاطفها. ايوه ده اللي انا سبت معاه بنتي ورحت خدتها منه، وبعد ما خدتها قلت له دي بنت. تا هو كاين فيها الاخوان الجزء الثاني، تا هو فيه الجزء الثاني. من اليوم الفوق الاخوان ما كاين غير السينما المصرية، غير الانستغراميه، ما كاين غير فيلم مور فيلم، فيلم مور فيلم. هادشي بالرجوله مشوق. مراتك مخبيه واحد، مراتك مخبيه واحد في درج المطبخ. في حاجة يا حبيبي؟ لا ما فيش حاجة، لا ويلي ويلي في حاجة، لا ما فيش حاجة، لا non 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 ما تخافيش ما تخافيش. انا حبيبي مفيش اي حاجة، كنت بدور على المج بتاعي. انهي مج ده يا حسين؟ اللي عليه صورتي. انا خلصت اللي ورايا يا ست هاني، مش عاوزه حاجة؟ لا يا دادا تسلمي، تقدري تغيري هدومك وتتفضلي انت. سير اختي سير. اتفضلي يا دادا. سير يا دادا سير. هو في حاجة يا حسام؟ لا مش اي حاجة، انا حاسس ان دادا نور كسرت المج بتاعي او حطاه في حتة وانا مش لاقيه. لا انا مش عارف، انا حاسس كده اللي هو ممكن يبقى في الدرج ده، انا اشوف. لا حسام اسمعني. لا حسام لا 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 المج اللي انت عايزه مش هنا، ده مكان المنظفات. عادي ابص عليه. لا هتبص على ايه؟ هتبص على المنظفات. المج اللي انت عايزه يا حسام مش بره. المنظفات كيكونوا ما لابسينش حوايجهم ولا شي حاجة، وهذا كيكون لا لا ما لا حشومه حشومه. بقول لك يعني هنزل اقعد مع صلاح على القهوة مش عاوز خالص. طب وعقبال ما انت ما تيجي هكون انا جبتهولك. اي يا بنتي انا اتخلعت. اتخلى ما تخلعش ما تخلعش. شحال غادي نتخاطروا حتى هاد ولاد الحرام هادو ما غاديش يكملوا لنا التكميله. الجزء الثاني ولاد الحرام غادي يكونوا قاسمينه، حاس بها غادي يغدروني في الاخر وغادي يعصبوني. الله يخرب بيتك كنت هتوديني في داهية. اسكت انا ما صدقت ان انا طلعت. كنا براسي اتخلعت. انا ما صدقت ان هو نزل، تقول لي هتنزل يا بنتي. تعالى نقعد مع بعض. انا متوتر. تعالى بس تعالى. يا سيد مشى غير القهوة، قلت له لا والله ما تخرج عين انت نقصوا النظرة شوية. سير مشى للقهوة تبغي تخرج. لا لا، يا لهوي عليك يا سندس، طب ما نتقابل عندنا اجدع. لا هو خلاص نزل ومش هيجي دلوقتي، ما دام رايح يقعد مع صحابه ويبقى فيها ل3 الفجر، نقعد احنا براحتنا. يلا بقى. كده ايوه يلا يلا يا جبريل. يا بنتي بس انا قاعد هنا قلقان. قلقان من ايه يا جبريل؟ انا قلت لك ما دام نزل مع صحابه مش هيجي غير 3 4 الفجر، خلاص بقى احنا هنقعد. الجزء الثاني بغيتي تكمل هذا الفيلم هذا سير قلب على الجزء الثاني. انا راه غير كنوريكم الافلام وانتم سيروا قلبوا على الجزء الثاني ديالو. بابا يا بابا، طيب بتعمل ايه؟ واقف يا بنتي، هعمل ايه بس؟ هتعمل ايه؟ خد يا اخويا اكنس الشقة دي يلا. بس مش شايف التراب؟ ايوه شايف التراب. طب ما تمسك اكنس الشقة يلا. انا تعبان يا بنتي. ريطها ريطها ريطها، حسبنا الله ونعم الوكيل. ويلي ويلي ويلي، ريطها عرفتي شوي بيني دالا اكبر قالب صنع على راجلها اللي هو ولدو، ودار له appel vidéo. ويلي ويلي ويلي، عليك تعبت. حرمت عليك عيشتك ان شاء الله. انا عارف بس انا تعبت، معلش عشان خاطرك نص انتك نص. انت رايح فين؟ خد اكنس الارض دي يلا. ايوه بس الجو حرك. وهي اختنا ما شافتش قدام التليفون appel vidéo. Non عندك تمشي تشوف وتحرق لنا الفيلم والسيناريو والمخرج وال make-up artist كيتسناو. يا شقاوة ام التكييف ده. وقعت غصب عني يا بنت. خد شغل التكييف. حاضر اشغل لك. يلا امسك. حاضر همسك. عايزاه على كام؟ اي حاجة. هترد عليا كمان وتكلمني؟ لا ارد عليك ايه. وبعد كده تخلص وتاخد المقاشه، انا مش عايزه رقه ربايه واحدة في الشقة. حاضر. ماشي ولا مش ماشي؟ ماشي ماشي ماشي. يلا خلص. عايزه حاجة تاني؟ يلا روح اللي قلت لك عليه. حاضر استنى. القرف ده. كده يا سهيلة، استغل ابويا غلبان وبتعمل في كل ده. ماشي. ايه ده؟ ده حسام. خد تعالى تعالى هنا بقول لك. عايز حاجة؟ ابنك بيرن. عارف لو قلت له حاجة اي حاجة انا هعمل فيك ايه؟ اظن انت عارف كويس بقى. ايوه عارف. ازيك يا سهيلة، عامله ايه؟ ايه يا حسام يا حبيبي، عامل ايه؟ عامل ايه يا بابا؟ بابا اهو إيه، لسه واكل وشارب وزي الفل صح؟ انا بغيت ربي ينتقم منكم غير من هذا الجزء الاول اللي درتو، الجزء الثاني بغيت ربي ينتقم منكم دنيا واخره، دنيا واخره. وليدا كنتفقسوا علاش ما كايناش الكماله، علاش ما حطيتولناش الفيلم كامل نتفرجوا فيه. خوتي تهلاو في ريوسكم، تهلاو في والديكم. هذه هي السينما المصرية حتى المغربية، راه حنا غاديين في الطريق، راه غير مازال المغاربة ماشي واحد بدا، اما فينا يبداو اراك الفراجه عاوتاني في ديالنا في المغاربة، اراك عاوتاني الابداع ديال المغاربة. تهلاو في ريوسكم، تهلاو في والديكم، ان شاء الله الحلقة الجاية يتوب عليكم.